السلام عليكم خوتي اخواتاتي متابعي قناتي. اليوم بعد غياب عن الاشتغال في مجال الرسم واحد الاسباب، واحد السبب معين اللي هو خليكم معنا وما تزرطين. عندي واحد الكنار، 4 ديال الكنار، يعني 2 كرة و2 نتاوي. درت ليهم واحد القفز اللي هو كيتسمى السلاكه في مجال الطيور، صيبتو ليهم شخصيا راسي، بنيتو وصيبتو. انا غادي نوريه لكم باش يدخلوا ان شاء الله قفز الزوجيه، غادي نزوجوهم ان شاء الله وربع بجوج بهم، هذوك 2 ديال النتاوي مع 2 ديال الذكوره. خليكم معنا وما تزرقاو، نتوما ديما في البال وتبقاو في البال. هانتوما كيف ما كتلاحظوا ها هما عندي هنايا، هنا عندي 2 نتاوي، هما 2 نتاوي، عندي 2 ذكوره راهم الفوق. السلاكه هي هذه اللي صيبنا. هانتوما غادي نقرب لكم وتشوفوا الشكل ديالها كيفاش صيبتها وقاديتها. بقى لي الباب ونديروا لها شو هما هادو 2 نتيوات عندي هنا، ها هما عندي هنا، ها هما ذكير هنا وعندي ذكير هنا. هذه هي السلاكه اللي صيبت ليهم، ها هي على هذا الشكل. درت لها الروايد، درت لها كلشي. ها انت تقريبا 1.5 متر على 1.5 متر صيبتها. جبت هادو باش نصبغها، بقى لي الباب صافي وندخلهم البيت الزوجيه ان شاء الله. الرسمه ديالتنا اللي رسمناها هي الحيط اللي كان صغير، رسمنا فيها عده رسومات. اذا كان عندنا الاخر القصب من الفوق مصيبو، كنت مصيبو بالاخضر مع الشتا والشمس مشات له الصباغه. الفكره في الاول انا قلت غادي نصيب لوحات من التحت، عباره عن لوحات بدون سماء، فهمتي، ومن الفوق غادي ندير ان شاء الله السماء، غادي نديرهم غير بالرشاشه اللي وريتكم. غندير السماء زرقاء وندير شويه ديال الغيوم في الابيض. الاخوان كيف ما كتلاحظوا راني بديت شويه القصب ديالي خدمت عليه شويه السماء الله، وتشوفوا الشكل غادي يجي زويون احسن من الاخضر، غادي يعطينا شويه العين ديالنا. الاخوان غادي يجبد شي شويه الزرق، عنده واحد اللون اللي هو زويون. المهم خليكم معنا نتوما تشوفوا الشكل. اخوان غنستعملوا الكمامه، فيه الريحه غنستعملوا الكمامه. الخوت هانتوما شفتوا كي جات الديكور، عطات واحد الديكور واحد اخر، شكل اخر. هانتوما جا القصب زويون بهذاك الشكل الزرق، وشي شويه ديال ان شاء الله ندخلوا عليه دابا الابيض، غادي نديروا شي شويه ديال الابيض. المهم نسدوا به دوك اللي باقيين بالخضر، غنسدوه غادي يجي زويون، يجي بحال السحب. بعد ما انتهينا من القصب ديالنا اللي جا على هذا الشكل، هانتوما كما كتلاحظوا
بعد ما انتهينا من القصب وجا على هذا الشكل. هانتوما شتي كيفاش جا زرق زويون وفيه شويه ديال الابيض. دابا الشمس فيه قويه، داكشي علاش الشمس مجهده ما كتبانش سميتو. المهم جا مزيان، انا عجبني. فتح عاوتاني السطح. المهم ما عليناش، هذه السلاكه ديالتنا العصافير. هانتوما سمعوا الكنار ديالنا كيغرد. هذا با عبد الله هو اللي كيغرد، و با عبد الله مع صفيه والحسين والصافيه. المهم با عبد الله كيعجبني، كيغرد ما كيسكتش. كما قلت لكم السلاكه ديالتنا هي وجدات. بقى لينا الباب حنا غادي نصيبوه وغادي نديروا لها حتى هي الصباغه في الابيض ان شاء الله، ياك باش نحطوا الكنار ديالنا يتزوجوا ان شاء الله ويولدوا لينا صبيان وبنات ان شاء الله ديما. والجدار ديالنا ان شاء الله غادي نكملوه، وجدت ليه الرسومات. انتظرونا ان شاء الله في القارب العاجل ان شاء الله، غادي نصيبوا الرسومات ديالنا وغادي يكونوا زويونين ان شاء الله. خليكم معنا مواد زرطي. شفتوا ديما شعارنا دائما بالصحه والراحه وتعيش النفس مرتاحه. القصب ديالنا جا على هذا الشكل، جا زوين. يلا تهلاو في راسكم، الله يعاونكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كتسمعوا الكنار ديالنا كيغرد.